السلام عليكم طلاب. اليوم إن شاء الله حناخذ المحاضرة الثالثة بعنوان الألكان، اللي هي أخذنا ذاك الأسبوع الميثان اللي هو واحد من أنواعها أو أصغر ألكان موجود. الألكان بصورة عامة هي أليفاتيك هيدروكربون. أليفاتيك يعني ما بها حلقات مثل البنزين، ما بها حلقة مثل البنزين. انتبهوا لأن أكو عندنا سايكليك having CC and CH bond اللي هي نوعهن سيجما. مثلا بعدين بالمزدوجة حنشوف نوعها يصير باي، بس احنا بحالة المفردة هو اسم الآصرة سيجما بوند. نقدر نصنفهن على acyclic or cyclic، أما حلقية أو غير حلقية. الأسايكليك ألكان عندهن الموليكولار فورمولا اللي هي CnH2n plus 2. N هي integer طبعا عدد صحيح and contain only linear and branch chain of carbon atom. They are also called saturated hydrocarbon because they have the maximum number of hydrogen atom per carbon. Saturated معناها مشبعة، هيدروكربون مشبع يعني ما بي أواصر مزدوجة، لأن عدد الأتشات مالي كل السي الموجود. Cycloalkane contain carbon joined in one or more ring because their general formula is CnH2n، معناها ناقصة 2 H عن المركبات الخطية. الحلقية فقدت 2 H وارتبطت سوت لنا رينج. هسه كل حكينا حيكون على الأسايكليك ألكان having 1 to 5 C atom، يعني الميثان، إيثان، بروبان، بيوتان، بنتان، ذني الخمسة. All C atom in an alkane are surrounded by 4 groups making them sp3. هاي اتفقنا إنه تهجين الكربون هو من نوع ال sp3 ويكون شكله تتراهيدرال، وكل البوند أنجل هي 109. The 3D representation and ball and stick model. ball and stick model هذا الشكل الأخير اللي دا تشوفوه، اللي حيكون على شكل حلقات أو كرات متصلة بستيك. For these alkane indicate the tetrahedral geometry. احنا هسه حتشوفون بهاي المحاضرة حناخذ شكل الجزيئات بالفضاء، يعني مو مثل ما احنا نتخيلها قدامنا خطوطة مسويها عدلة، لا احنا نريد نشوف تصورها بالفضاء اللي هو شكلها احنا قلنا عليه تتراهيدرال مثل الهرم. In contrast, the Lewis structure are not meant to imply any 3D arrangement. هاي هسه قدامكم لي جوه الميثان كاتبت لكم اللويس structure اللي هو مجرد خطوط عدلة بصفة ال 3D representation والبول اند ستيك موديل. طبعا احنا هاي الخطوط المتقطعة تبين لنا انه هاي الايش الاتش خلف الشاشة كأنه، والاتش اللي الخط مالتها هذا السميك هذا يكون قبل الشاشة يعني قدامها. The 3 carbon alkyne اللي هو CH3 CH2 CH3 called propan has a molecular formula C3H8. بال 3D drawing حنشوف انه كل C موجودة تحتوي على الأطراف بها 3H والسي بالنص تحتوي على 2H، فكل C مرتبطة ب4 ارتباطات حتى يكون الشكل مثل ما قلنا هو تترا هيدرال. وهاي أنا كاتبت لكم إنه one bond in front on a wedge and one bond behind the plane اللي هي تكون dashed line. Additionally, in a propan and higher molecular weight alkane, the carbon skeleton can be drawn in a variety of ways and still represent the same molecule. يعني أقدر أرسمها بعدة أشكال بس كلها تنطيني نفس التسمية الموجودة. فمثلا كإكزامبل أنا أعطيتكم البروبان نقدر نرسمه horizontal أو نقدر ننزل من عنده بيند، بس هو حيبقى بكل الأحوال هو بروبان.
There are two different ways to arrange 4 carbon giving 2 compound with molecular formula C4H10 اللي هن البيوتان أو أسميه آزوبيوتان. هذا حكينا عليه بالمحاضرة الأولى اللي هي الآيزومرات. يعني أنا ممكن أنطيك C4H10 وأقول لك شنو الآيزومرات اللي ممكن أحصلها. ممكن ترسم لي مثل ما موجودة قدامك يا أما بيوتان يا أما آزوبيوتان يا أما سلسلة عدلة يا أما بالنص نضاف لي CH3 فحيتسمى بهالحالة هو الآزوبيوتان اللي هو constitutional isomer اللي طبعا يختلف حتى بالخواص الكيميائية عن البيوتان الأصلي. The maximum number of possible constitutional isomer increase هاي الملاحظة بالأخير يزداد dramatically as the number of carbon atom in the alkane increase. كل ما يزيد يعني من عندي C4H10 قلنا بي 2 isomer بس نشوف عندنا 75 ايزومر للالكان اللي عنده 10 كربون وعندي 366319 possible isomer for one having 20 كربون. وهاي الايزومرات كل واحد بيهن له تسمية شكل وعنده خواص شكل. Carbon atom in alkane and other organic compound are classified by number of their carbon directly bonded to them. هذا نوع من الكلاسيفيكيشن حتشوفوه احنا وهذا اللكتشر حنشوف شنو الكلاسيفيكيشن الموجودة للكربون. عندنا 4 أنواع من الكربون. كربون نسميه برايمري كربون اللي يكون مرتبط بسي وحدة، يعني السي اللوخ مرتبطة مثلا ممكن CH3 مثلا مرتبطة بسي، فالCH3 الطرفية هاي أسميها برايمري كربون. في حال إنه السي مرتبط بسيات 2 أسميه سكندري، في حال مرتبط ب3 نسميه تيرشري، أما في حال الكربون مرتبط ب4 سيات نسميه كواترنري. تنتبهون إنه أنا أحكي فقط إذا ارتبط بسي. وهاي قدامكم المثال شلون الطرفي مسميه برايمري، اللي بالنص اللي مرتبط ب2 سي مسميه سكندري، الوراء تيرشري اللي مرتبط نحسب دائرة مدارة 3، وآخر واحد بنسميه كواترنري لأن السي من نحسب دائرة مدارة أكو 4 ذرات من الكربون. Hydrogen atom are classified as primary, secondary or tertiary depending on the type of carbon atom attached with it. بمعنى إنه أني أشوف الكربون إذا هذا الكربون برايمري إذا السي اللي مرتبطة به 100% هاي برايمري، يعني الاتش تتبع الكربون. إذا الكربون برايمري إذا الاتش برايمري، السي سكندري إذا الاتش سكندري، والتيرشري نفس الحالة. طبعا ما عندنا هيدروجين كواترنري رباعي، يعني الكواترنري هو السي مرتبطة ب4 سيات ما عنده اتصال خامس حتى نقول أكو اتش رباعية. هسه حنحكي عن تسمية الألكان. الألكان مثل ما تشوفون هسه قدامكم بهذا الجدول، عندي ميثان، إيثان، بروبان، بيوتان، بنتان، هكسان، هبتان، أوكتان، نونان، ديكان، والإيكوزنان. هاي طبعا على أساس أعداد الكربون أتوم الموجودة. السايكلوألكان have molecular formula CnH2n and contain carbon atom arranged in a ring. Simple cycloalkane are named by adding the prefix cyclo to the name of the cyclic alkane. هسه مثلا أنا عندي هاي أحسبها 3 كربون، الكربون هو هاي الدائرة السوداء فميث إيث بروب، إذن هذا بروب أول واحد. ما عندي أي آصرة مزدوجة إذن هو بروبان، فأضيف له مجرد سايكلو، فصار عندي اسمه سايكلو بروبان، سايكلو بيوتان، سايكلو بنتان، وسايكلو هكسان، وهكذا مجرد أضيف سايكلو قبل الاسم. هسه حنشوف التسمية للألكان. الألكان بصورة عامة عندنا احنا نوعين من التسميات. الأيوباك اللي هي الانترناشونال يونيون اوف بيور اند ابلايد كيمستري اللي هي تسميها التسمية القياسية أو النظامية، اللي حتشوف عندنا البريفكس
والparent والsuffix. الparent name indicate the number of carbon in longest continuous chain. بمعنى حشوف أني أطول سلسلة موجودة وأشوف شنو الاسم اللي أطلقه عليها حسب عدد الكربون. السفكس indicate الفانكشنال جروب أو نقول الفاميلي، يعني الكان، الكين، كربوكسيليك أسيد، كحول. المهم السفكس هو اسم الفاميلي. البريفكس tell us الايدنتيتي أو اللوكيشن، ممكن أنطي رقم. حنشوف إحنا عندنا بالتسميات شنو هذا المعنى. naming substitution أو السبستيتيوانت اللي موجود. مرات عندي الكربون substituent bond to a long carbon chain are called alkyl group. شنو معنى الكيل جروب؟ الكيل جروب هي نفسها الألكان بس شايلين منها H وحدة. يعني مثلا أني الميثان هو CH4، إذا شلت منه H وصار CH3 صار مثل جروب. أو الإيثان إذا أشيل منه H وحدة يصير أثيل جروب، وهكذا. فحنشوفها بالسبستيتيوشن. مرات أنا مثلا عندي مركب كله سلسلة وأكو بالنص مثلا أكو لي فوق طالعت لي CH3، هاي CH3 أسميها مثل. أوكي. naming 3 or 4 carbon alkyl group is more complicated because the parent hydrocarbon have more than one type of hydrogen atom. For example خلينا نشوف البروبان has both primary and secondary H atom and removal of each of these H ينطيني different name. بمعنى هسه احنا نشوف البروبان، إذا شلت البرايمري مالته قلنا صار الكيل فهو بروبيل جروب. إذا شلت بالنص فحنسميه آزو بروبيل جروب. هتشوفون التسمية تتعقد كل ما تطول عندي السلسلة. إذا شلنا الطرفي بروبيل، إذا بالنص حيصير آزو بروبيل جروب.